السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم الإخوان في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله اللي غنشرحوا فيه طريقة إنشاء أو عمل جيميل، يعني بالنسبة للهاتف أو الحاسوب بحال وطريقة الشرح والواجهة ديال الموقع بحال الحاسوب بحال الهاتف نفس الطريقة. مهم نبداو على بركة الله. نكتبوا في جوجل كري ان كونت جيميل، ها هي كما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. وهنايا كنلقاو السيبور ديال جوجل كريغ ان كونت جيميل جوجل سيبورت، كنكليكيو عليها وهنايا كيقولوا لنا كريغ ان كونت هنايا في الخانه الحمراء كما كتشوفوا. نضغطوا عليها هنايا كيف ما كتشوفوا هنايا الاسم العائلي وهنايا الاسم الشخصي. نعمروا هاد البيانات وهنايا نكتبوا الاسم ديال الجيميل وهنايا كلمة السر. عفوا هاد السمية ديجا كاينة. هنايا كلمة السر وهنايا نعاودو نأكدو كلمة السر ونكليكيو على سويفون التالي. هنايا بالنسبة للرقم الهاتف كيقولوا لكم يعني اختياري ماشي اجباري، ولكن من الاحسن ديروا النمرة ديال الهاتف الا كنتوا غتستعملوا هذا الجيميل يعني بشكل اساسي، حيت النمرة ديال الهاتف كتساعدكم في الحماية ديال الجيميل ديالكم. الا وقع فيها شي مشكل او لا كيبغيو يرسلوا لكم شي مرات من جوجل كيقولوا لكم اكدوا لينا باللي نتوما هما اصحاب هذا الجيميل، وكيرسلوا لكم داك الكود عبر الاس ام اس او رساله نصيه في الهاتف ديالكم، وكتعمروا هذيك الكلمه ديال السر وكيتاكدوا باللي نتوما هما صحاب هذاك الحساب يعني الحقيقيين. يعني من الاحسن تكتبوا هنايا النمره ديالكم، انا ما غاديش نكتبها. وهنايا كتكتبوا الجيميل ديال الحمايه، يعني جيميل اضافي لو وقع شي مشكل في هذا الجيميل كيرسلوا لكم يعني نفس الطريقه ديال الهاتف، كيرسلوا لكم هنايا عند الجيميل باش ترجعوا هذا الحساب الا وقع فيه شي مشكل لا قدر الله. هنايا بالنسبه هنايا تاريخ الازدياد هنايا اليوم، يعني انا كنكتب عشوائي وصافي. هنايا الجنس ذكر او انثى. هنايا كليكيو على سويفون بالازرق تالي، وهنايا كنديروا يعني تأكيد جاكسبت هذاك الشروط والمعلومات ديال الجيميل. يعني الطريقة سهلة بزاف، سهلة واخا فيها شي تحديثات او ميزاجور جداد في طريقة انشاء الحساب، كتبقى الطريقة التقليدية نفسها ما كتبدلش. هنايا هذه ماشي ضرورية. وهنايا يعني هاد الواجهة ديال الاعدادات ديال الجيميل ديالنا كما كتشوفوا. هاد القائمة هذه ديال المعلومات الشخصية انفورماسيون بيرسونيل. هنا كيعطيو لكم يعني السمية ديال الجيميل وتاريخ الازدياد والجنس وكلمة السر والجيميل والنمرة ديال الهاتف. انا ما سجلتهاش، يعني اذا نتوما دخلتوا النمرة ديال الهاتف كيعطيولها لكم هنايا. وبالنسبة هنايا هادو متعلقين بهداك الشي ديال جوجل ماب. كما عارفين جوجل يعني عندها بزاف ديال البرامج الاخرى المنخرطة مع الجيميل، الا بغيتو تدخلوهم بحال جوجل دوكيمونت بحال جوجل شيتس، يعني بزاف ديال البرامج معها. وحنايا في هذا الدرس يعني كنهضروا بالاساس على الجيميل، يعني الجيميل بوحدو. وإلا بغيتو نديرو شي دروس اخرين على البرامج الاخرى كتبوها لي في كومونتير ان شاء الله، ويكون خير ان شاء الله ونشرحوا الطريقة ديالهم. هنايا لي دوني، يعني هذه ليستوريك، يعني ملي كتدخلوا اليوتيوب
ليستوريك ديال لي ريشيرش وداكشي كيبقى لكم هنايا. الا بغيتو تفعلوهم او لا ديروا لهم ديزاكتيفي كما كتشوفوا هنايا. انا كنخليها هكا باغ ديفو، يعني كما كيجي مع الحساب، ماشي ضروري تبدلوا شي حاجه تما. هنايا في السيكوريتي الحمايه، هنايا بروتيجي فوتر كونت، يعني الحمايه ديال الحساب هذه ضروريه الاخوان، خصوصا الناس اللي باغيين يحلوا الجيميل باش يديروا قناه ديال اليوتيوب. هنايا كيقولوا لكم الا بغيتوا يعني تفعلوا ديك الميزه ديال التحقق بين الخطوتين. بنادم الا بغى يدخل لكم في الجيميل بشي اباغي اخر، يعني كيصيفطوا لكم الكود ديال الكونفيرماسيون عند النمره او لا عند الادريس ديال الايميل اللي دخلتوه نتوما، يعني صاحب الحساب الاصلي. هنايا كما كتشوفوا كنضغطوا على اجوتي، كنديروا النمره ديال الهاتف. هنايا كندخلوا الرقم السري باش يتاكدوا، وهنايا كندخلوا النمره ديال الهاتف. وملي كنديروا سويفون يعني كتسجل النمره ديال الهاتف في ديك الميزه ديال التحقق بالخطوتين. يعني انا ما غاديش ندخلو حيت هذا الحساب عشوائي وصافي درتو غير للشرح. ونفس الطريقه كديروا اجوتي، يعني اضافه ادريس ايميل، كيبقى يعني بحال نقولوا يعني كتحمي هذا الحساب بالنمره ديال الهاتف والجيميل ديالكم اخر. يعني واخا الا بغاو يهاكيو لكم هذا الحساب ولا شي حاجه، كيصيفطوا جوجل، كيصيفط للسيكوريتي، كيصيفطوا لكم هذاك الكود باش يتاكدوا باللي هذوك اللي بغاو يكراكيو واش ديالهم بصح او لا ماشي ديالهم. وملي كديروا هذيك النمره يعني كديزاكتيفيه جوجل اوتوماتيكمون من عند داك الشخص اللي بغى يدخل البيانات ديالكم. المهم دابا هنايا كونتاكت اي بارطاج، يعني هذه ماشي ضروريه، ما خصكمش ديروا فيه شي حاجه في هذه البلاصه هذه، كنخليوها بحال هكا. وهذه بايمون اي ابونمون، هذه ديال جوجل بلاي، يعني الا بغيتو ديروا بحال شي ابونمون ولا شي حاجه ديال جوجل كتشتركوا فيه بحال جوجل ادز وداكشي، كتخلصوا كل شهر يعني بحال ابونمون. وملي كتبغيو تشريو عاود من بلاي ستور كتدخلوا من هنا المعلومات ديالكم البنكيه او الحساب الالكتروني ديالكم ديال الدفعات، اوتوماتيكمون كيحولوا ديك البيانات لجوجل بلاي او اليوتيوب ملي كتبغيو تشتركوا في يوتيوب بروميوم وداكشي، يعني كيرسلوا لهم اوتوماتيكمون. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، يعني طريقه سهله بزاف وبسيطه. كما كتشوفوا شرحنا كل شيء، خلال ما كاملاش 8 دقائق او 9 دقائق، ما عرفتش. مهم كنتمنى عجبكم هذا الشرح السريع، درته غير على يعني غير على السريع وصافي، يعني الشرح خفيف باش تعرفوا باللي الطريقه راه باقا كما كانت. يعني واخا كاينه شي تحديثات او شي حاجه في الجيميل، كتبقى الطريقه الاساسيه ديال التسجيل كما هي. وكنتمنى يعجبكم هذا الشرح خفيف الاخوان، وكنتمنى تبارطاجيو يعني الناس اللي مازال ما عارفينش كيفاش يتسجلوا في الجيميل ويفعلوا ديك الميزه ديال التحقق بالخطوتين. يعني هذاك الشيء مهم بزاف للناس اللي عندهم الجيميل، حيت اغلبيه الناس عندهم الجيميل ولكن ما عارفينش كيفاش كيفعلوا يعني ديك الميزه ديال التحقق بالخطوتين. وفي التالي كيسرقوا لهم بزاف ديال القنوات منهم ديال اليوتيوب ولا الجيميل بصفه عامه. وكنتمنى تدعمونا بالبارطاج الاخوان واللايك والاشتراك في القناه بطبيعه الحال الى عجبكم هذا المحتوى هذا. وكنشكركم بزاف والسلام عليكم.